مساء الخيرات عليكم جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. يا ترى الصوت واضح؟ بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الصوت واضح يا جماعة؟ حد يكتب لي على الشات. يا أهلا دكتورة آية، إزيك؟ طيب تمام. كل عام وحضراتكم بخير، أيام مباركة علينا جميعا وعشر مباركات بإذن الله على حضراتكم وعلى أهاليكم وأولادكم وأزواجكم، وإن شاء الله يعني جميعا على عرفات بإذن الله. اللي ربنا ما كتبلوش الحج ربنا يكرمه سبحانه وتعالى ويحج، واللي ربنا ما أكرموش ربنا يكرمه يعني إحياء يوم عرفة، الصيام والدعاء، وإحنا يعني في أيام جميلة وخير أيام السنة. طيب أنا عرضت صورة امبارح على الفيسبوك ولقيت ناس كتير جدا جدا بعتين لي على الصورة ديت: يا دكتور أنت عالجت الحالة دي إزاي؟ يعني كم كبير جدا من الناس بعتوا لي الريكوستات أنت عالجت إزاي؟ ففي الحقيقة أنا عملت محاضرة سريعة جدا النهاردة، عملتها يمكن في نص ساعة وأنا في العيادة، على أساس إن إحنا نتكلم على هذه الحالة. أنا بس بشغل الإعدادات أهو. بسم الله الرحمن الرحيم. الصورة كده واضحة يا شباب؟ الصوت واضح؟ أكدوا عليا تاني لأن مشغل السماعات على أساس الصوت يكون أفضل شوية. الصوت واضح؟ تمام. طيب النهارده هنعمل كلينيكال كبسول سريعة على حالة زي ما قلت لحضراتكم. أنا عرضتها امبارح على الفيسبوك، صورة قبل وبعد، وناس كتير بعتوا لي قالوا لا احنا الحالة ديت عايزين نشوف حضرتك ايه التشخيص وشخصتها ازاي، واللي يسألني طب حضرتك خدت لها بايوبسي ولا لا، واللي يسألني طب العلاج حضرتك عملت ايه، وهكذا. فالاجنده بتاعتي النهارده في الكيس برزنتيشن، الكيس بتاعتنا اللي انا بتكلم عليها، وهنعمل ديسكشن. طيب دي female kid 6 years old complains of disfiguring lesion affecting periorbital area of left eye for the past 12 months with gradual progression. دي الصورة يمكن اللي أنا عرضتها امبارح على الفيسبوك للي متابعني يعني، وأثارت اهتمام كثيرين. الصوت رجع يا شباب؟ معلش الإنترنت مش أحسن حاجة في العيادة يعني. الصوت رجع؟ كدوا عليا كده قبل ما أبتدي علشان ما أرجعش أعيد تاني. تمام يا دكتور آلاء. طيب فالحالة الهيستوري قدام حضراتكم أهوت، والمفروض إنه نبدأ نحط كلينيكال اكزامينيشن. بس زي ما اتكلمت قبل كده في التليدرماتولوجي، ان انا ككلينيشن لازم انقل لك اللي انا حاسه، وانقل لك الحاله بالظبط، مش مجرد صوره او صوره واضحه او حاجه جميله وخلاص. لا، ده لازم انقل لك الكلينيكال سنس بتاعي. الصوت واضح ولا يتقطع يا دكتوره حنان؟ لازم انقل لك الكلينيكال سنس اللي انا حسيته في الحاله دي. فعلشان كده كاتب on examination ان there are two nodules different size erythematous in color with yellowish tinge in center.
الصوت واضح؟ بيقطع. هو المشكلة في الإنترنت هنا في العيادة شوية، يعني مش بيكون أفضل حاجة. الراوتر بيكون بعيد شوية عن الغرفة بتاعتي. الصوت واضح كده. أنا بحاول إن أنا أقرب اللابتوب من مصدر الإنترنت. هو معايا كده واضح، الإنترنت بيقول إنه كويس يا شباب. طيب، الاكزامينيشن زي ما انا كاتب كده انه في تو نوديولز ديفرنت سايز، واحده كبيره واحده صغيره. اريثيماتس ان كلر زي ما حضراتكم شايفين. في يلو تنج في السنتر وده واضح شويه. وكمان اللي انا هحاول انقله لك ان هو فيرم ان كونسيستنسي وبينلس وتقريبا سموث سيرفس. لحد اللحظه دي هل من حضراتكم حد يقدر يدينا هنت على الكلينيكال دايجنوزس او التشخيص؟ وهل هنحتاج اي اجراءات اخرى يعني؟ طيب لو جيت هنا بالدرموسكوبي وبدات ان انا احط الصوره اللي انا قدام حضراتكم دي، هل الدرموسكوبي هنا هيديني فاليو او حاجه اقدر اكونفيرم بيها الدايجنوزس، ولا هيخليني ان اديبيت وان انا محتاج باثولوجي؟ طيب، الدرموسكوبي هنا بيبين لي يلوش باك جراوند وتلانجكتيزيا قويه جدا. ما تنخدعش في السكيلز دي لان السكيلز موجوده كمان في النورمال سكين هنا، فبالتالي ان في دراينس في السكين نوعا ما لكن مش كونفايند للليجن. جميل. انا لحد اللحظه دي ممكن احط قدام حضراتكم الديفرنشال دايجنوزيس ده. ممكن تبقى حاله جاينت مولاسكم، يا ما شفنا حالات جاينت مولاسكم بتبقى بالشكل ده. هل الماستوسايتوما كلينيكالي في طفل صغير ممكن تيجي بالشكل ده؟ ممكن جدا. ابارت من الاناتوميك لوكيشن يعني. الساركويدوزس طبعا الجريت انيتيتور، واللانجر هانز هيستيوسايتوزيز عموما سواء لانجر هانز او نون لانجر هانز. طبعا احنا الموست فيموس انتيتي والموست كومن تايب اوف هيستيوسايتوزيز عموما هو النون لانجر هانز اللي هو الجوفينايل زانسوجرانيولوما، واللي كتير منكم في الشات بدأ يتكلم عليها زي الدكتوره حنان وزي الدكتوره مروه احمد وزي الدكتور محمود الحسيني. كلهم قالوا الجوفينايل زانسوجرانيولوما. لما نيجي ناخد باثولوجي لازم ناخد باثولوجي في الحاله دي. الحاله دي اخدنا لها باثولوجي بالفعل رغم صعوبه المكان اللي خدنا بانش 2 ملم. طلع المنظر اللي قدام حضراتكم ده، لازم تبقى عينك متدربه عليه. احنا شايفين هنا فومي هيستيوسايتس، كل اللي انا بشاور عليها دي حضرتك دي ودي ودي، كل دي هيستيوسايتس اهي اهي اهي. كل ده وفومي يعني السيتوبلازم بتاعها مش هوموجينس ايزينوفيليك زي ما احنا متعودين. يعني الماكروفاجز عموما او الهيستيوسايتس بيبقى السيتوبلازم بتاعها كده لونه بينكش وهوموجينس، وبينكش اللي هو سلايت بينكش يعني او لونه احمر خفيف كده. لكن لما تلاقي فومي كأن في رغاوي بالمنظر ده يبقى دي ليبيد ليدن هيستيوسايتس. يبقى هيستيوسايتس او ماكروفاج واكله ليبيدز، ولما جت الشريحه يتعمل لها فيكسيشن ويتعمل لها صبغه بان الفومينس بتاعها ده. وهيشد انتباهك ستراكشر عجيب على المنطقه دي اهو، اللي هو بتلاقي النيوكلياي arranged in wreath like configuration. ريث يعني ايه؟ ريث يعني اكليل، زي اكليل الزهور اللي بتحط على دماغ الاميره كده او الملك او وات ايفر.
ففي اكليل من النيوكلياي واضح جدا زي ما حضراتكم شايفين، والسيتوبلازم جوه بينك شويه وهوموجينوس، وبره تحس انه فينت، و تحسوا انه ان هو في الفومينس. فالسيتوبلازم بتاع الخليه الكبيره دي منقسم لشقين، اللي جوه الريف بيبقى واخد لون الصبغه وهوموجينوس الى حد ما، واللون البريفرال بتاعه بيبقى واخد الفومينس واللايت كلر. فدي بنسميها التوتون جاينت سيل. يمكن الصوره دي اوضح شويه، شايف انت السيتوبلازم هنا هوموجينوس وبينكش، وبره في فومي سيتوبلازم ومش واخد صبغه تقريبا، والنيوكلياي ارينجد ان ريف لايك، يعني شبه الاكليل، علشان تبقى متخيل المنظر عامل ازاي. فلما خدنا الباثولوجي احنا قطعا احنا قدام حاله جوفينايل زانسو جرانيولوما. طيب دايما بقول ان الامراض هتيجي تخبط باب العياده على حضرتك، وده قد كان في هذه الحاله. How to manage such a case هو ده الكلام. معلش يا جماعه، الصوت النت عفوا مش افضل حاجه في الدنيا يعني. انا كده رجعت لكم تاني، المفروض الصوت كده تمام. النت مش حلو، الناس كلها قاعده على النت. الصوت كده واضح تمام. الحاله دي ركزوا معايا، سبب عرض ليها مش قدرتك التشخيصيه. هو المفروض على فكره لما تشوف طفل عنده نوديولز بالمنظر دي وفيها يلوش سنتر وموجوده في الهيد اند نيك، اول حاجه تيجي في بالك هو الزانسو جرانيولوما. يعني مش شطاره التشخيص هنا قوي على فكره، لكن هو الكلام كله في مناجزه المرض. How to manage. المناجزه انا هشرحها لكم في اخر المحاضره، لكن خلينا نعمل ديسكشن الاول علشان الناس اللي بتحضر او الجونيورز ما يتوهوش ويقول لك ايه الزانزو جرانيولوما دي، او يجي يقول لك ايه يا عم الكلام العجيب ده. هنعمل ديسكشن على الزانزو جرانيولوما ونرجع نشوف المانجمنت احنا عملنا مانجمنت ازاي. الزانسو جرانيولوما اول ما اكتشفت في الطب ما كانش اسمها كده، كانوا بيريبورت انذر نيم اللي هو الكونجينيتال زنسوما مالتيبلكس. طب هو مهم تعرف الهيستوري ده؟ لان الهيستوري ده هيديك فكره حتى على الكلينيكال. مالتيبلكس يعني واضح انه ممكن تبقى مالتيبل مش مونو ليجن، والكلام ده سنه 1905 1954. هيلويج وهاكني دول هم اول ناس حطوا الترم ده جوفينايل زانسو جرانيولوما. وبعدين ابتداء من سنه 2010 وانت طالع كل البيبرز بتتكلم بقى على الادلت او الريبورتس اوف ادلت جوفينايل زانسو جرانيولوما، ان بداوا يشوفوها في الادلت. فعشان كده الترم ده بدا شويه يتغير وما بقاش في التكست بوكس الجديده انه جوفينايل، بقى يتكلم انه زانسو جرانيولوما وخلاص، لانها بتيجي في الصغيرين وبتيجي في الكبار. صحيح الميجوريتي بتيجي في الصغيرين، لكن في حالات كتيره بتيجي في الكبار. ابيديميولوجي سريعه. افتكر دايما ان المريضه بتاعتنا 6 سنوات، فالميجوريتي زي ما قلنا بتيجي دايما في الانفانتايل فيز كمان، وبعدين التشيلدرن. يعني 75% من الحالات بتلاقي في السنه الاولى، طفل عمره سنه. بعدين في السنوات بقى سنتين وثلاثه واربعه ممكن تلاقي، وبعدين في الادلت بنلاقي بس مش بنفس البريدوميننس بتاع التشايلد يعني. طيب السكس هو slightly bit more in males، يعني تلاقيها اكتر في الميلز عن الفيميلز. الاثنيك جروبس بتلاقيها اكتر في الكوكازيانز. البروجنوزس بتاعها فيفرابل والحمد لله، لان ده الموست كومن فورم بتاع الهيستيو سايتوزيز ان جنرال. فالبروجنوزس بتاعها مش بطال، ليس سيئا. الناس اللي عماله ترسم دي يا جماعه يعني صدقوني احنا بنفصل عشان نكلير الدروينجز بقى والاعدادات وكده، بس ما علينا. طيب واحده واحده نبدا نتكلم. الباثوجينيسيس ايه البتاع دي بتيجي ليه؟ الجوفينايل زانسو جرانيولوما ليه بتتوجد؟ الكلام كله
ان على حاجه اسمها رياكتيف هيستيوسايتس او رياكتيف هيستيوسيتيك بروسيس. في رياكشن بيحصل حضرتك في تروما او انفكشن بتيجي في المكان، وبعدين بيحصل رياكشن للهيستيوسايتس هنا انها بتبقى ليبيد ليدن، بتبقى مليانه بالليبيدز، وده اللي بيخلي ان في جرانيولوما فورميشن والفومينس بالشكل اللي احنا شفناه في الباثولوجي. طب ليه الهيستيوسايتس تبقى يعني في بروجريسيف ليبيديشن او ليبيد انتيك جوه الماكروفاج in absence of hyperlipidemia؟ المريض ده ما عندوش peripheral hyperlipidemia يعني associated، الله اعلم ايه السبب في ده، الله اعلم. طبعا في جينيتك فاكتورز بيتكلموا عليها، لكن مش هي الحاجه برضو الاكيده قوي. طيب الكلينيكال، السلايد ده مهم قوي علشان بس الكلينيكال انا ملخص لك الكلينيكال كله في سلايد واحد. انا عندي تو فورمز للجوفينايل زانزوجرانيولوما، الفورم اللي هو المالتيبلكس او البابيولار فورم اللي هو تلاقيه كذا واحده، وده موجود دايما في الهيد اند نيك وفي الابر تشيست او الابر تورسو، وبيجي عباره عن سلايد بابيولز زي ما انا كاتب لحضرتك كده، بينك تو ريد او براون او تاند دوم شيبد بابيولز، وبتيجي في القصه دي. وطبعا ده بيلخبطك مع حاجات تانية كتير زي الجنرالايزد eruptive histiocytomas او البناين كيفاليك هيستيوسايتوزس، ده ممكن يلخبطك معاها كلينيكال الناس اللي مذاكره الهيستيوسايتوزيز. علشان كده الكلام دلوقتي ان هو سبيكترم، ان هو مش مجرد سيبريت انتيتي لكل مرض من دول، ان ده سبيكترم موجود، ممكن يبقى نهايته جوفينايل زانسوجرانيولوما، وممكن يبقى بدايته اللي هو البيناين كيفاليك هيستيوسايتوزس والجنرالايزد ايرابتيف هيستيوسايتوما. والنودولار فورم اللي قدام حضراتكم اللي احنا بنعرض الحاله النهارده، جايب الصوره دي هيد اند نيك على اساس ده الموست كومن سايت. ايه يا جماعه الصوت بيقطع ليه بس؟ اول ما الصوت يتعدل بقى قولوا لي، اول ما الصوت يتعدل بلغوني. تمام. طيب يبقى الكيوتينس مانيفستيشنز ايزر ان هي تبقى بابيولر او مالتيبلكس فورم او سوليتاري نودولار فورم زي ما الحاله اللي انا عرضتها قدام حضراتكم. و جايب انا صور هنا حاجات، بص كده انا جايب لك ستومك وهارت واي ولانج وليفر وسي ان اس، يعني عايز اقول لك ان في اكسترا كيوتينس مانيفستيشنز، فهاو تو مانج such كيس ده مهم جدا. ايه ده؟ ما هذه الصوره وايه اهميتها وعلاقتها بالحاله بتاعتنا؟ ده التريبل ماك يا جماعه، سموه كده تريبل ماك او تريبل ماك شيز او حاجه زي كده. انا عايز اقول لك انت ما تنساش تريبل اسوشيشن مع الجوفينايل زانسوجرانيولوما، النيوروفايبروماتوزس تايب 1، جوفينايل مايلو مونوسيتيك لوكيميا، والجوفينايل زانسوجرانيولوما. طب وانا كاتب الكلام ده ليه؟ ما تنساش ان ده طفل، ومن ضمن الانفستيجيشنز اللي هتعملها معاه ان انت لازم تعمل له سي بي سي، ولو في اي مشاكل في السي بي سي هيتعمل له بون مارو اسبيريشن سيتولوجي انت بايوبسي، علشان في هاي اسوشيشن مع الجوفينايل مايلو مونوسيتيك لوكيمياز. ده على سبيل المثال. النيوروفايبروماتوزس تايب 1 كمان هايلي اسوشيتد مع المرض ده، فلازم تبقى المايند سيت بتاعك القصه دي علشان اما تكشف على الحالات دي. طيب انا عرضت الدرموسكوب من شويه وعديته ما وقفتش عنده كتير، لكن هعرضه تاني لان الدرموسكوب هنا مهم جدا جدا جدا. انا كان عندي تو نوديولز، واحده صغننه جنب الايليد واحده كبيره شويه تحت. فاحنا هنا شايفين ايه بالدرموسكوبي؟ شايفين يلوش سنتر اهو، وشايفين تلانجكتاتيك فيزلز، وشايفين وايتش لاينز،
وسموث سيرفس، ده اللي انا شايفه. دي صوره ثانيه او مقطع ثاني للدرموسكوب. وده صوره تبين لك المين درموسكوبيك فيتشر اوف زانسوجرانيولوم، اللي هو بيسموها السيتنج سان، غروب الشمس. يعني السيتنج سان فيتشر واحد، حاجه من الحاجات المميزه جدا للجوفينايل زانسوجرانيولوما. الجماعه الجونيورز ما يتوهوش علشان ما يحسوش ان المستوى عالي شويه. بص للصوره دي وبص للصوره اللي على الشمال دي صوره الدرموسكوب بتاعت الحاله، وده صوره الغسق او شمسه الغروب دي. هتلاقي ان السنتر يلوش، وحضرتك هنا السنتر يلوش، وفي الافق الاحمر ده يعني في احمرار موجود حواليه، وادي الاحمرار والتلانجكتيزيا حواليها. وفي بيسموها البيل كلاودز، اللي هي دي السحب دي، اللي هم بيقول لك الكلاودز اللي زي دي، زي اللي انا بشاور لك عليها بالسهم دي. بتحس ان في حاجات صفراء، يعني مش اصفر هوموجينس، في حاجات خطوط صفراء وخطوط بيضاء ممكن تشوفها، بيسموها البيل يلو كلاودز. ايه رايك بقى في المنظر ده؟ انا عملت المحاضره دي وانا بكشف على العينين النهارده. يعني عملتها كده وانا في العياده، ما كانش عندي فرصه في الحقيقه اعملها. طب بص الصوره دي لقيتها برضو تاني، ده انذر درموسكوبي للحاله، وشوف اليلويش سنتر surrounded by telangiectatic vessels او hybremic vessels، وفيها whitish lines موجوده هنا اهي. فده اسمه السيتنج sun pattern consists of yellowish background with a peripheral capillary reaction. دي حاجه مميزه جدا في الحقيقه. لما انا شفت الحاله دي، من ضمن الشغل اللي انا بعمله لازم درموسكوب، على مكتبه اهو ما فيش حاله من غير درموسكوب. وبالتالي لما تيجي تذاكر درموسكوب بالشكل التقليدي، تقعد تحفظ بقى البلاك دوتس موجوده فين والريد دوتس وشغل اللي هو مش كويس ابدا، ده ولا عمرك هتفتكر حاجه. انت لازم كل حاله تشوفها بالدرموسكوب وترجع تذاكر، زي ما رجعت ذاكرت كده وجبت لك البيبر الجميله دي. البيبر دي صينيه، واضح ان العالم بيتغير والصينيين فوق خالص. البيبر دي جديده 2021، بتتكلم عن الدرموسكوبيك باترنز في الجوفينايل زانزوجرانيولوما بيزد على الهيستولوجيكال كلاسيفيكيشن. بيبر اكثر من رائعه، انا قريتها اتكيفت. وبيبر صينيه اشتغلوا على عدد ضخم من الحالات، حوالي 60 حاله في فتره زمنيه 3 سنين. كل حاله زانسوجرانيولوما يحطوا عليها الدرموسكوب ويشوفوها وياخدوا لها باثولوجي ويحاولوا يعملوا كورليشن. شغل جميل جدا. فبالتالي بص بقى، بص ده خلاصه البيبر دي. قال لك الموست فريكوينت درموسكوبيك فيتشرز اللي شفناها كان السيتنج سان اللي انا قرأتها لحضراتكم دي، ده كان تقريبا حوالي 60% من الحالات. والكلاودز اوف بيلر يلو ارياز اللي هي السحابه اللي انا راسمها لحضرتك دي. وقال لك ساعات بنشوف الفيزلز لينير، ساعات بنشوف بيجمنت نتورك حواليها، وساعات بنشوف وايتش ستريكس زي ما انا لسه عارض. يعني الوايتش ستريكس اهي يعني موجوده في الحاله بتاعتنا مظبوط. والسيتنج سان موجوده كلاسيك، يمكن احسن من الصوره اللي هم جايبينها وكده اهو. بس دي الباترنز الثانيه اللي شافوها خلاص. وانا جبت صور البيبر دي بعرضها قدام حضرتك اهو. فدي السيتنج سان. معايا يا شباب؟ النت النهارده مش اظرف حاجه معايا. اتمنى ان الصوت يبقى واضح عشان احنا بدانا ندخل في الجد. حد يبعت لي كده. واضح، تمام تمام، رجعنا. حلو، يبقى دي الصوره بتاعت البيبر ده من وجهه نظر السيتنج سان، اللي هو اليلويش باك جراوند وسراوندد باي كابيلاري رياكشن. حلو. ده من نفس البيبر عايز يقول لك ان في لينير بلاد فيزلز شفناها واليلويش سنتر. وده يعني شاف بيجمنت نتورك
وهنا شاف بيجمنت اراوند ذا ليجن، ودي الحاله بتاعتنا تاني. نرجع بقى للحاله بتاعتنا تاني. وهاو تو مانج such كيس. يبقى الحاله دي كلينيكال، والديرموسكوب مفيد انه هنا هيبقى suggestive. يعني بعد النهارده اعتقد كلكم حفظتوا السيتنج سان ابييرنس، والسيتنج سان ابييرنس مش كونكلوسيف للجوفينال زانزوجرانيلوما، ممكن تلاقيه في حاجات ثانيه زي على ما اذكر السبيتز نيفس، بالذات لو السريتد او حصل فيها مشكله ممكن تشوف فيها القصه دي. طيب يبقى لازم باثولوجي. يبقى اول حاجه انا خدت باثولوجي من العيان ده. انا راجل مذاكر اناتومي، مش انتوا حقينا وبنحقن فيلرز وبوتوكس وعارفين اناتومي، فانا راجل عارف الاناتومي وعارف هاخد منين الباثولوجي بتاعي، واخد 2 ملم بانش صغنن و2 ملم واخد، والطفله دي خدنا لها بانش. بعدين عملنا الباثولوجي فبقينا متاكدين ان دي حاله جوفينايل زانسو جرانيولوما. بعدين هتعمل ايه بقى للحاله دي؟ الام بالهيستوري بتقول لي يا دكتور دي بتكبر. الام لفت على اكتر من 5 أو 6 اطباء، من ضمنهم اطباء رمد. مشكله طبيب الرمد انه ممكن ما يعرفش يشخص من البدايه انها جوفينايل زانسوكرانيولوما، وقد كان في هذه الحاله. علشان انا شفت في الشات عيني وقعت ان في حد بيقول لي ريفير تو اوفثالمولوجيست. حضرتك هتريفير تو اوفثالمولوجيست افتر دايجنوزس، مش هتقول له والنبي ساعدني في التشخيص خالص. ساعدني في المناجزه، ساعدني في العلاج، ساعدني في التريتمنت، لكن ما تساعدنيش في التشخيص. هو نفسه عينه مش متدربه على الكيوتينس ليجنز ومش هيعرف ده ايه. وممكن يقول لك ده كاليزيون، ممكن يقول لك ده ستاي، ممكن يقول لك يدخلك في متاهات. وقد كان في هذه الحاله دي لفت على اكتر من طبيب رمد، كلهم ضلوا التشخيص ومحدش عرف يجيب ان ده زانسوجرانيولوما. طبعا ده بخلاف اطباء الجلد اللي ايه، اللي كل عفوا زحلق الحاله دي اتزحلقت. طيب يبقى اول حاجه هتاخد باثولوجي، تاني حاجه انت بقيت كونفيرم او كونفيرمد من التشخيص، هترجع لطبيب الرمد يعمل سليت لامب اكزامينيشن على الكورنيا، عفوا على الايرس وعلى الانتيريور تشامبر، علشان الجوفينايل زانزوجرانيولوما من الكومن سايتس هو ده الايرس والانتيريور تشامبر بتاعت العين. وممكن يحصل الهايفيما دي او البليدنج اللي ممكن يحصل في الانتيريور تشامبر، وده ممكن لو حصل له اورجانيزيشن البلد ده لا قدر الله يعمل بلايندنس، يبقى الطفل ايه؟ يتعمي. يبقى كي تعذر امام الله بعد التشخيص هتبعت الحاله للاوفثالمولوجيست، تقول له اعمل لي سكريننج حضرتك للانتيريور تشامبر بالسليت لامب اكزامينيشن اللي هو الدرموسكوب بتاعه، يعني يبص على الايرس كويس ويشوف هل في مشاكل ولا لا. طب لو في مشاكل المانجمنت هيبقى توتالي ديفرنت. ده انا هديله قطرات كورتيزون في عينيه، وممكن كمان الراجل بتاع الرمد يحقنه في عينيه كورتيزون، او حتى ندي سيستميك تريتمنت. يبقى الموضوع مش هناخده بسهوله. طب عملت الاوفثالمولوجيكال اكزامينيشن وحضرتك طلع فري زي الحاله بتاعتي دهيت، طلعت فري والحمد لله، فبدانا نحقنه احنا كورتيزون، احنا اللي نعمل ده. والطفل اتحقن معايا مرتين بصورته، او دي صورتها عفوا، صورتها بعد الحقنه الاولى، وشايف انت الريجريشن اللي موجود بقى عامل ازاي. تمام اهو، يعني دي الصوره الاولى، دي الصوره الثانيه، وده الشيت بتاع الطفل. طب نراجع الشيت كده بتاع الطفله. ده الشيت اللي عندي في العياده، وده يمكن كاتبه بخط ايدي اول امبارح. الطفله دي جايه من قنا، طبعا بعد ما لفت لفه حلوه جت في الاخر العياده هنا. فكان قراري انه ايه، بص حضرتك بايوبسي، يعني لازم بايوبسي. الطفله شفناها بالدرموسكوبي بالكلينيكال، وحطينا سجيشن ان ده زانسوجرانيولوما بس لازم بايوبسي. الطفله جت يوم 28/3، ويوم 3/4 جت بعد ما العينه نتيجتها ظهرت بعد كام يوم، وطلع ان حاله زانسوجرانيولوما. فبدانا نعمل الاي ال اس اللي هو الانترا ليجنال ستيرويد بتركيز 5 مللي جرام لكل ملي، وفري فور ماني
يعني ما خدناش فلوس من الحاله دي، وبدانا نقول فوتو بيفور وافتر زي ما انا كاتب كده اهوت. وبدا الطفل جه حقناه يوم 3/4، جه يوم 10/5، يعني بعد الحقن بشهر و7 ايام تقريبا. في 5 اسابيع كتبت significant improvement for the second dose of intralesional steroids، ونزلت بالتركيز ل 4 ملغ لكل ml. وعلشان كده في محاضرات الانتراليجينال قلت لكم انا بزعل جدا لما يجي طبيب زميل يقول لي انا بحقن 1/7 ولا 1/8. الكلام ده كلام فارغ. احنا قدامك اهو الحاله موثقه، حضرتك اول حاله حقناها 5 ملغ لكل ml. تاني مره علشان الطفل اتحسن انا نزلت بالدوز ل 4 ملغ علشان اقلل السايد افكت as much as I can. ودي النتيجه قبل وبعد حقنتين من الانتراليجينال ستيرويد. الفاصل الزمني بين الحقنه الاولى والثانيه كان 5 اسابيع، وما حقناش تاني. يعني حقنا مره، بعد 5 اسابيع حقنا مره ثانيه 4 ملغ وشكرا. ودي النتيجه، الطفل اتحسن جدا. لكن ده مش معناه انه هيبقى خلاص خف، ده لازم يتعمل له فولو اب كل شويه، وكل شويه نبص عليه ونشوفه. ممكن نعمل مينتننس بويك ستيرويد زي ما انا كاتب. نرجع كده للشيت هنا اهوت اهو، كاتب له بيردرم، اللي هو يعني المفروض ما اقولش اسامي تجاريه، بس المفروض ان هو ويك ستيرويد، ويك توبيكال ستيرويد، على اساس انه مينتننس ات هوم وانس ات نايت، علشان دي جنب العين. وبننبه الام انه لازم تستخدم بكميه صغيره علشان انت برضو ما تدخلش الطفل في اي اوكيولار هازاردز. ومتابع مع دكتور رمد، والطفله دي راحت للدكتور مرتين بتاع الرمد. اول حاجه بعد تمام التشخيص وبعد ما انا واثق من شغلي عملت له ريفيرال ليتر محترم ان دي حاله جوفينايل زانزوجرانيلوما. ارجوك بص على الايرس كويس وعلى الانتيريور تشامبر، حكم احنا قلقانين من الهايفيما ديت وانه ممكن يحصل بلايندنس او حاجه. يعني حتى لما توجهه انت عارف هي بتيجي فين جوه الاي. فالراجل المحترم بص على الحاله باحترام شديد وعمل لي ريبورت زي الفل، وقال لي شكرا على تحويل الحاله. واحنا عملنا القصه دهيت يعني شفناه وبنتابع المريض بتاعك. والمريض راح له تاني بعد الزياره اللي هي الاخيره دي. تمام. اول مره اتحقن 5 ملغ لكل ml، والتواريخ قدامكم علشان الناس اللي بتصر على حقن الكورتيزون كل اسبوع وكل اسبوعين. وبرضه احنا ما بنقولش كده، حتى لو حاله جرانيولوما قدامك اهو، يعني لا هي حاله الوبيشيا ارياتا ولا حاله مش عارف ايه، ده جرانيولوما. فممكن ناس توجد لنفسها المصوغ انه لا ده جرانيولوما احقن يا جدع كل اسبوع او كل اسبوعين. لا، ده قعدت 5 اسابيع بين الحقنه الاولى والثانيه، يعني زي ما قال الكتاب بالظبط من 4 اسابيع ل6. ولما لقينا الطفل اتحسن في الزياره اللي فاتت اهو، الزياره الثانيه عفوا، بدانا ندي جرعه اقل 4 ملغ، وممكن تنزل ل 3 ملغ لكل ملي. فلازم ارجع بليز للمحاضره بتاعه الانتراليجينال ستيرويدز على اليوتيوب لو انت ما سمعتهاش قبل كده، وتعرف ازاي بالطرفين بوسطين ان انت تعمل ال 3 ملغ وال 4 ملغ بسهوله شديده على سرنجه الانسولين علشان توصل للريزلت دي. طبعا من لا يشكر الناس لا يشكر الله. انا بشكر زميلتي الدكتوره مارينا جورافلوفا، يعني الطبيبه الماهره. هي طبعا معايا هنا في الكلينيك وكانت ماشيه على التعليمات مظبوط جدا جدا. الدكتوره مارينا كانت الانجكتور للحاله دي. انا يا دوب خدت البايوبسي وشخصت وكده، لكن اللي حقن بايده هي الدكتوره مارينا جورافلوفا، فانا بشكرها. ويعني ربنا يجعله في ميزان اعمالنا جميعا وميزان اعمالها. وده يوريك البريسايز انجكشن، ازاي انت بتحقن صح وبتحقن طفل. يعني مش شخص بالغ، ده طفل. يعني لازم يبقى انت عندك مهارات التواصل مع مريضك عاليه جدا علشان تتمكن من ابره في عينه، ده طفل. فانا بحييها في الحقيقه، يعني هي تسلم ايديها. هي
اللي ساعدتنا عشان نقدر نوصل للنتيجه دي. وانا في الحقيقه بشكر حضراتكم شكرا جزيلا. بكده يكون انا خلصت عرض الحاله النهارده. عرضنا الحاله وعملنا ريفيو للليترتشر وعملنا ديسكشن يعني ايه جوفنايل زانزوجرانيولوما، وشرحنا الباثوجينيسيس، شرحنا الدرموسكوبيك باترنز ويعني ايه سيتنج سان، ووريناها لحضراتكم بالدايجرامز في بيبر جميله جدا. انا ممكن حتى احطها لكم على الجروب ان شاء الله، على جروب التليجرام للي حابب يقراها. هي بيبر صينيه رائعه جدا. الدرموسكوب is important tool to guide you pathology، حاجه ما نقدرش نستغنى عنها. الاوفيس بروسيدرز وشغلك وفهمك لحقن الكورتيزون وازاي مهم جدا. تعاونك مع التخصصات الاخرى في الطب is crucial في حالات زي دي علشان توصل بمريضك لبر الامان. قبل ما اقفل الحاله وقبل ما اخلص، حابب اذكركم ان الحاله دي لازم يتعمل لها كلينيكال اكزامينيشن للجوينتس وللبونز، وممكن يتعمل لها اكس راي على الهاند وعلى السكال لو انت شاكك ان في، او مش انت يعني، لو حسيت بالهيستوري انه في مشكله في العظم كمان، لانه من الحاجات المشهوره انها تيجي في العظم، وده هيخليك تغير اتجاهك من مجرد حقن كورتيزون موضعي لان انت حضرتك هتدي سيستميك تريتمنت زي ممكن السيستميك ستيرويدز او السايكلوسبورين او حتى ايفن الكيموثيرابيوتكس لو الحاله مأثره على لا قدر الله الليفر. كمان لازم تعمل ليمف نود اسسمنت، ولو تقدر تعمل الترا ساوند على الابدومين كمان. ما تنساش تعمل السي بي سي للحاله دي واي اس ار، لان في اسوشيشن انا جبته لكم في سندوتش الهمبرجر النهارده ده، اللي هو التريبل اسوشيشن اللي ممكن يبقى فيه حاله لوكيميا في الطفل ده. فما تنساش ان انت مش بتاع جلد بس، انت طبيب محكم لمريضك يعني. فحضرتك لازم تاخد هيستوري كويس، لازم تعمل جنرال اكزامينيشن. لو شكيت للحظه ان الطفل ده في حاجه، لا يعني تدخر جهدا انك تستشير بيدياتريشن حتى لو ما انتش عايز توجع دماغك في الفحوصات دي، وقول له والله ده الحاله كذا وانا قلقان من كذا، فخد الطفل ده بص عليه واطلب له التحاليل. لينك التليجرام لو حد يقدر يحطه على الجروب او على الشات. بشكركم شكرا جزيلا. ان شاء الله نشوف حضراتكم على خير. يمكن الاثنين الجاي هيكون عيد فهيبقى اجازه، نشوفكم بقى الاثنين اللي بعده، وهنشرح ان شاء الله البيولوجيكال ثيرابي بارت 3 في السورايسز للجماعه الجونيورز. خليكم معانا على التليجرام، في حالات كويسه قوي، في ناس بعت حالات ان شاء الله اروح البيت نبدا ندسكس في الحالات دي. شكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمه الله.